ما عم بقدر صدق. 5 رويال؟ ما معقول نوال. كيف معقول يصير؟ انا بس بدي اول مرة حدا بيبلفنا. بدي اقول لكم انه كثير كثير معصبة منكم، مش شوي، بس انه معلش. ميرسي تيتي. اهلين. حبيبه ليش معصبة؟ اول شغله رحتوا عملتوا shopping، غيرتوا تيابكم وما قلتوا لي، وانا الوحيد اللي بعمل لكم shopping. تيتي ما تزعلي حياتك. هلا هو معك حق، معك حق انه غيرنا تيابنا، بس هذه الشغلة صارت على السريع، هلا بعدها صايرة طازة. عرفي اول شو صاير؟ طب شو صاير معكم؟ بس بدي اعرف ليه كيف هيك بتنسوني؟ خلص قصص بتصير قضاء وقدر. قضاء وشو؟ قدر. خارج عن ارادتنا. طب okay يلا خبروني هلا بدي اعرف شو صار. نزلنا انا ومجدي لعند الخضرجي. okay. عم لا قطعنا من الخيار. okay. عم استحلى وطلع على باله اكلة كوسة، لانه بحب ياكل كوسة كثير. بحبه مش بايده. قلت له okay نحن عم نجيب الكوسه والخيار وكل شيء. بيقطع شب مهضوم كثير تيتي. ايه معقد. طيب okay. هلا نحن بنلطشه تنكون واقعيين. صح. انتوا لطشتوه بدل ما هو يلطشكم؟ تيتي بعقد بجنن. ايه لازم هو يلطشكم. طب نحن لطشنا شو فيها؟ okay. المهم بكلمه لكلمة صرنا عنده بالبيت. عنده وين؟ بالبيت. ويا ريت ما رحنا عنده على البيت. شو عملكم؟ عمل العمايل. صار لي زمان ما حدا كلبجني. شايف كيف مربطين ومكلبجين؟ wow، اعطيني حريتي اطلق يدي. ها، انني اعطيته بس طبقيته شيء. هلا اول شيء بتخيل انه بكلبجنا، هلا بده يجي يشلحنا، يعني اول شيء بده يبلش معي. انا قلبي هيك حسسنا مع مين؟ pardon وجدي؟ بده يبلش معي. ليش معك؟ ليش بده يبلش معي؟ ليش مش معي؟ لانه انا على طرف التخت. والله لانك على طرف التخت ما في يقفز من فوقك ويجي لعندك. والله؟ والله. ليش عم تقول هيك؟ انا لانه انا بغنى وبي شجعني ببلش شو خص هيدا الشيء؟ انت ليش؟ والله كيف شو خص هيدا الشيء؟ وجدي انت حتى باللحظات الحرجة بتحب تناقر؟ لا انت بتحب تحارب، انت بتحب تجاكر. فشرت. انت فشرت وجدي. بدك بتعرف شو؟ شو؟ مجدي. okay خلص انت مجدي شو؟ Talk to the hand. اي hand؟ منك مكلبش تكلبش. والله نسيت اني بربط. والله خلينا هلا ببلش، خلينا نشوف انا وحظي وانت وحظك، بنشوف بمين ببلش. او لا بس انا بتخيل الكسي لازم بلش فرفر. بركي الكسي بركي بحرك له مشاعره. يا بوشاتكم يا نسيتكم. hi الكسي، وين رحت حبيبي؟ شو ماكنين هدول؟ بيعقدوا ماكنين كثير حلو. يا مجدي ما عم بصدق جايب خيزران. بدك تجلدها. sorry بس ليش ما عندك كرباج؟ ما في كرباج، في خيزرانه. طيب شي قشاط عندك؟ قشاط جلد؟ لا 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 هي احلى بكثير. هلا شوف شو لذيذة. عن جد؟ ايه انا بحب تلبعنا. ايه وتزرقنا. انتم بعد مش عارفين شو ناطركم لهلا. انا عارف، انا قلبي حاسسنا. شو بتقولوا؟ انا بقول، انا رح اقول ما رح تحزروا. انا بقول يلا بلش شلحنا. ايه رح شلحكم بالاول. شفت؟ ايه ما خاب ظني. وبدي خزقكم ثيابكم ومشيكم بالزلط. احلى شيء بدكم تمشوا على الطريق بالزلط كل العالم يضحكوا عليكم. سريع؟ ايه ليش بدك تعمل هيك؟ تتعلموا تتحركشوا بالعالم وبالشباب على الطريق، بدي اعلمكم اياها. انا بدي اربيكم هلا. هات قال لك بدي خزق لك هلا انت وياه القميص. لا ما تخزق، غير فكرك، غير فكرك. والله مقص. يلا. No way، no way. يلا قهرتوني. شفت حبيباتي معلش بعدني موجوع قد ما جلد. ضربكم كثير؟ جلدنا بقوة، جلدنا بقوة يا حياتي. بأذي ايده جلد، وسرق لكم ثيابكم وزلطكم. حياتي انتم كثير تضايقتوا، كثير انوجعتوا. مش بس هيك تيتي، هلا هو بصير بيقهر، okay؟ انه جلدنا وقشطنا وكل شيء وجلحنا وربطنا وربطنا. ايه طب كفي اللي عمل بدك تعمله، كفيه. شو؟ قوم بالواجب، انه كفي للاخر. هذا اللي بيقهر تيتي. هلا هيدا اللي قهركم؟ انه ولو وصلت لنص البير وقطعت الحبل فينا. حظ اعطيني والبحر رمينا. يا ريت برجع بلتقي فيه. wow يا ريت امنيتي. فوق حقه لا اخذ الكوسه والخيار.